Slam T Cargo vous présente deuxième titre. شعب محنط في حانوت الليل عليه مجلوط بالدم، صعيب الواحد كيف يموت على الفرحة اللي ولا سن. حبيت نمركي قصة قصيرة ودخلت الماتش من كبوت، قصة نهضة أمة كبيرة، الثورة خطوة وطرود، عشقت الفرح والسهرية وعرس الدين والتيجانية. أمة شرف وخشم وطاقية، طراسهم يربع عليه ويموت. صعيب الوقت يا ضرارية، منين لما تلقاش القوت. قالوا هجالة تستنى في الشهرية، وهو حوت ياكل حوت. زمان الباطل تنحى بالنية، منين فسدت تعارقوا الخوت. سيجاروه متسلف حقه، الناس الشيخة عليها تموت. فجر الحق نور حقه، وكلام الليل سراب يفوت. حني الوالدين مازالوا يربوا في الظالم والمخبوط. شعب محمد في حانوت تقول عليه مجلوط بالدم، صعيب الواحد كيف يموت على الفرح اللي ولا سن. ال migrant يخدم في كوشة، ناس الغربة مستقبل توت، والفقر كان للحنوشة والقوادة والملقوط. 7 سنين ميزانهم ريشة، 7 مارس جدار وخطوط. حرحرين يا شعب هريسة، وحق بلادي فوت فوت. شعب محنط في حانوت تقول عليه مجلوط بالدم، صعيب الواحد كيف يموت على الحرقة اللي عليها ندم. أقاويل وشانطي كبير، ثورتنا يا بوليسية. عمر المنفى مهما يصير ينال من عزم الختيارية. غرام الباطل أقاويل وإشاعات وفوضوية. دنيا ديننا اللي فيها تحارب وراجع يا ثورة تونسية. ثورة نور وقصور والجنة الأبدية، تونس ليها شهداء الثور والثورة مدنية. هذه في خاطر رحومة ولد عمي وعلاء ولد عمي في باريس. bye bye.